السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایھا المؤمنون و ایھا الاحبہ نتعرف الى عید الاضحى عید الاضحى او كما يسميه البعض العید الکبیر او یوم النحر هو عید لجميع المسلمین في بلاد العالم يوافق العاشر من شهر ذي الحجة كل عام. وأهم ما يميز عيد الأضحى هو وجود الأضحية التي لها قصة دينية معروفة. ويعد الأضحى ذكر لقصة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام عندما رأى في المنام أن الله عز وجل يأمره أن يذبح ابنه إسماعيل عليه الصلاة والسلام، فقص رؤياه على ابنه وقال: يا بني إني رأى في المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. فاجاب اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام مطیعا لربہ وابیہ قائلا: یا ابی افعل ما تؤمر وستجدنی ان شاء اللہ من الصابرین. سبحان اللہ. وجاءت اللحظة الحاسمة فوضع ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ابنہ اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام علی الارض وأراد أن يذبحه ولكن السكين لم تقطع بأمر ربها. سبحان الله. عندها فداه الله عز وجل بكبش عظيم كي تصبح الأضحية بعد هذه الحادثة سنة سيدنا إبراهيم عليه الصلاة والسلام يؤديها جميع المسلمين في عيد الأضحى. أيها الأحبة وأيها المؤمنون، نتعلم عن الأضحية. الأضحية عبادة عظيمة سنها سيدنا إبراهيم عليه السلام وأكدها نبينا الكريم العظيم صلى الله عليه وآله وسلم. نتقرب بها إلى الله تعالى، وقد جاء في الحديث النبوي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: من وجد سعى ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. الله أكبر. فلا ينبغي تركها لمن توفرت فيه شروط الأضحية. وما الشروط؟ ومن كان مسلما حرا بالغا عاقلا مقيما قادرا على أداء الأضحية وليس مسافرا ولكن ترك الأضحية رغم ذلك أصبح آثما، ويعتبر في ذلك تقصيرا في الواجب الشرعي. جزاك الله خيرا.